guys. We're going to eat. I'm hungry. مرحبا، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. معودين علي كل جمعة نروح نعمل travel vlogging، يعني نروح نستكشف مناطق، نستكشف قصص حلوة. بس كمان معودين علي انه بالشهر مرة نعمل انا وياكم Q&A، رد على الاسئلة تبعكم. الاسئلة اللي انتم بتسالوني اياها صرت عم بعملها ب story على انستغرام وفيسبوك، يعني صرت عم رد عليكم على الانستغرام والفيسبوك. so اذا بدكم ياني او اذا بدكم تعرفوا الاجوبة اللي عم رد عليكم، يمكن يكون رديت already اذا سالتوا شي سؤال وانتم ما عرفتوا، فروحوا تابعوني على الانستغرام. Do you know 900 bus to the ferry? She can speak Chinese if you. 你知道那个免费巴现在在哪里吗？哦，我不知道免费的在哪里。哎呀， 2 hours later. 你要去哪里啊？ ferry 的坐船呢？就在那里，你不用坐巴士，就在那里，你走过去就好啊。啊，这里走过去就好了。怎么样走啊？你到前面那个红绿灯。啊。左。 2000 years later. 好，谢谢谢谢。哦。谢谢。شفتوا يا جماعة؟ هيدا افضل شيء بانه الواحد يكون بيعرف Chinese بهالبلاد، مع انه نحن باستراليا يعني، بس ال Chinese اهم من ال English هون. Anyway, No, she's Chinese. I don't know. I saw her struggling with the English. So yeah, so كنت عم اقول لكم اذا بدكم تشوفوا الاجوبة على اسئلتكم، انا على طول بحطهم ب story على انستغرام وفيسبوك. تابعوني على الانستغرام والفيسبوك، رح اترك ال links بال description تحت. هيدا النوع الجديد من الفيديوهات vlogging رح صير اعمله محل Q&A، لانه قلت لكم قبل انه ال Q&A عم حسها منا انا، مش انا اقعد بوجه الكاميرا واقعد احكي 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 هيك كله حكي كل وقت ورد على الاسئلة، مش هالنوع الفيديوهات اللي انا بحبها. فرح اعمل هيدا النوع هلا من الفيديوهات. اليوم مثلا رايح على ويست فيلد يلي هو اكبر المولات اللي احنا عنا اياهم باستراليا. رايحين لحتى هيك نشوف شوية قصص انا وين وناكل اذا بدكم. بالليل نازلين على ال city، رح فرجيكم نهاري كيف رح يكون، ورح كون هيك قريب منكم، يعني نحكي مع بعض شوي وفرجيكم العالم كيف عايشة وهالاخبار. انا اليوم يعني حامل بايدي بس الكاميرا، ما معي لا مايكروفون ولا tripod ولا شيء ابدا. You wanna cross? Okay, go, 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 go. Don't fall. لايكو في عداد، وصلنا على القد. okay، فاذا يلا خلونا نبلش. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. طيب هلا يلي ما بيعرف، انا موجود بباراماتا. باراماتا هي second CBD عنا بنيو ساوث ويلز. وينكم؟ هياكم. فايه العاصمة. باراماتا هي second CBD، يعني هي تاني عاصمة بالنسبة لنيو ساوث ويلز بعد سيدني اكيد، سيدني CBD. فعم بجربوا هلا الدولة ينقلوا كل شيء من سيدني، لانه سيدني صار فيها كتير عجقة. عم بجربوا ينقلوا هالعالم والمكاتب والإدارة وكل شيء خاصة بال government بالدولة، ينقلوا هالمكاتب كلها سوا يجيبوها على باراماتا. مشان هيك إذا بتجوا على باراماتا على طول بتشوفوا عالم عم تشتغل على الطرقات، العمار طالع، يعني بتحسوا حالكم بغير دنيا، بتحسوا حالكم بطوكيو عشوائي يعني. I'm so excited to have lunch. لأنه ين جوعانة، وأنا عن جد كثير جوعان. هلا صارت 12:30، ليكو 12:30 ظهر، بعدني ما تروقت ولا تغديت ولا شيء ابدا. Food. I want here. Ordered a crispy chicken for Fatty because he can't handle spice. Okay. I love spice, so I ordered a spicy chicken. Okay. Look, Gifa. شو هيدا بيير؟ شو الوضع؟ بيعطوكم هيدا الشيء رقم لواحد، بس يبلش يزمر يعني خلص الاكل تبعنا بنروح بنجيبه، بس له زمان يعني له شي تلت ساعة ناطرين نحن. رجعنا. ايوه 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 ايوه. Thank you. رح يكون، حتى نشوف. مثل ما شايفين انا طالب برجر خس وشوية دجاج. خلصنا البرجر وطلعنا لبرا، الهوا كتير قوي. هيدي استراليا، ساعة هوا، ساعة مش ساعة، دقيقة هوا، دقيقة شوب. Anyway، أنا حبيتها للبرجر. Did you like the burger? Yes. Yes. ايه حبيتها للبرجر. فهلا رايحين لحتى نشوف هالمحلات الحلوة، يين بدها تشتري كم غرض وأنا بدي أجيب كم غرض. يلا تعالوا معي. شاي على طعمات، ما بعرف شو هو. A hot pearl tea. Okay. Do you know what pearls are? No. It's like a black Ah, yeah, yeah, yeah. Okay, okay, okay. rice cake. Yeah, okay. So هي الفكرة، شاي بحطوا بقلبه مثل قلل، ما بعرف. Is this pearl? Oh my God. Is this pearl chocolate? No. What? Sticky rice. Okay, sticky rice مثل rice. I think, I don't know. بتعطيني معلومات غلط. Anyway، مثل شاي محطوط بقلبه اشياء بوال الصغار، العالم بتاكلهم هي وعم تشرب. غريبة قصته يعني. كل العالم بتحب ال Boost هون باستراليا، وانا بحب ال Boost يعني. عنده طعمات غريبة ما بعرف، يعني هو بالمبدأ عصير. هلا المهم انا كل ما اجي على ال Westfield بحب اجي عند ال Camera House. Mavic Air 2، انا عند ال Mavic Air 1. حابب جيب هيدي ال Air 2 S، وحابب جيب الميكروفون ال professional. بالمبدأ هيدا هو VideoMic Pro Plus، بس ليكو قد ايه حقه؟ 350 دولار، 349 دولار. ف بالضبط هلا اجيبه يعني. طلعت هلا من محل كاميريات، ما بدي احرق قلبي زيادة. يلا يا جماعة اشتركوا بهال channel، كبروا لي ال channel، انشروا الفيديوهات، اهم شيء تنشروا الفيديوهات عن جد، اعملوا share على ال social media لرفقاتكم، خبروا رفقاتكم عن جد. اصلا فيديوهات يعني هن بيسلوا، انا ماني عم دق بحدا ولا بجي ضد حدا. Too big. Love it. Yeah, حبيتوه، حلو. Yeah, I like it. Yeah, I love How often do you think I wear it? يعني هذا ال orange هن ما بيسموه orange، ما بعرف شو بيسموه، مثل الاحمر هاللي قبل قصته، قال هي لون البطيخ، ما مش احمر. ما بفهم خيي كيف بيسموا البنات. It's too small. Too small? No way. I can't get in. Okay, that's too small. Oh no. Too small, too small. Help. Come on. Okay. I love this. Do you like this color? Yeah, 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 I like it. Yeah, حلو حلو هاللون، خاصة انه انا عندي منه كمان، بس مكتوب عليه UTS اسم جماعتي. Stay here. Roger Federer. Imagine Oh, yeah. Fadiazi logo Oh. here. Damn, So nice. nice. حلو هيدا اللون. I like the color. Bye, Sophie. I want cushions. You don't think pink would work? Pink, pink, pink. No? Like this one. Color is okay, but I don't like this bit. فتنا على هيدا المحل، بتعرفوا هول المحلات يلي بتفوتوا عليهم مثلا بتقولوا انه يلا بجيب لي شيء على السريع، مثلا بيكون بدكم منشفة او شيء مثلا، تطلعوا هيك بالمنشف بتقولوا يلا بجيب لي شي اثنين ثلاثة، عايز مناشف، بيطلع حق المنشفة مثلا شي $400. هول براندات اللي ما بعرف شو اساميهم، مثلا المنشفة عندهم حقها $400، ما بعرف ليه. Yeah, I like it. Wanna try it? Where's the size and where's the price? يعني هول المحلات عادة حلو الواحد انه يجي يشم ريحتهم بس. Yeah. ايه بس حلو واحد يشم الريحة هون، يعني يفوت على المحل يشم الريحة هيك يمتع نظره ويضحك. ما بعرف شو هيدي، قال بتحطوها بين اجريكم و Rest without stress، قال هاي بتشيل ال stress. Massage. Oh my god, it's really nice. مساج، عم تعمل لي مساج ايه؟ Okay خلص. So good. Alright. Okay, you're so cute. Okay. What? Nice. Kind of nice, but it's very subtle. بدها تجيب شيء من Kmart. انا صراحة بحبه ل Kmart، وبجيب على طول قصص من هون على Kmart. عادة اللبنانية، العرب يعني بشكل عام، بس اللبنانية بشكل خاص، بيستحوا يقولوا انا جاي عند Kmart، لانه Kmart انه عنده قصص رخيصة، فبيستحوا يعني، بفضلوا يقولوا والله انا رايح عند محل ثقيل وهيك. لا يا جماعة، انا هلا ب Kmart. You're so cute. Ah, it's cute. It's Yeah. actually cute. Yeah. Should I get it? Yeah, I got it. Where are we going? Target. Target. Chocolate. Pumpkin. Pumpkin. هديك طلعت كبيرة، هيدي أصغر. نحن بلبنان كنا من زمان ناكل شيء اسمه هالي، تذكروه هيك؟ هالي لونه gold، لونه ذهبي. إيه، بعدين بطل في منه هيدا الهالي، ورجعوا اصلا غيروا طعمته، صار قاسي مدري كيف بقرقش. هو مش لازم يكون هيك. هون عندهم منه مش هالي، غير نوعية، بس نفس الطعمة القديمة اللي كنا ناكلها من زمان الطيبة بلبنان. فمشان هيك بجي على هالمحل انا بجيبه لهيدا لهاي الشوكليت، حتى نشوف اذا بعد في منه. اسمه Choco Pie، شفتوا؟ هيدا اللي بجيب منه. 带一点点辣。 منيح اللي عندي ين وحياة الله، لانه بتعرفوا في كتير قصص هون باستراليا بتوفروا فيها كتير وبتجيبوا الافضل، بتجيبوا النوعية الافضل وبتوفروا فيها اذا بتعرفوا تشاينيزي. يعني هون معلم الشاينيزية اكثر من الاسترالية، اصلا ما بعرف اذا في استرالية يعني. فمشان هيك يعني هن استرالية بس تشاينيزية، هالفكرة. مشان هيك اذا بتحكي تشاينيزي وين ما كان هون في عالم Chinese، بتقدر على طول تجيب الاشياء الافضل بسعر ارخص. هيدي الصغيرة شفتوها؟ نحن هيك بنشتري بالقطعة هون، بلبنان بنشتري دزينة وكيلو، لا هون بالقطعة، لأنه القطعة هون حق الدزينة بلبنان. أنا بعدني مثل ما أنا من أول ما جيت، ين إلها ساعة بتغير وبتزبط وبتجرب. بكرة بس صير مليونير ويصير عندي كتير ساعات ذهب وهيك، بصير حطهم بعلب مثل هيك. Okay. Is this Mixi? Mixi, yes. Yeah. They're cousins. لهم مراية للبنات، شايفين مع ضوء، لحتى يجوا يعملوا ميك اب هون، يجربوا الميك اب على وجههم. يا حبيبي هلا إين عم تدفع حق الشيل لنرجع نروح على مطرح الرجال. عم بدي اجيب شي لإلي يا خيي، كل شي جبناه لين اليوم، بعد ما جبت شي انا. ايوه ابو الفوف نازل لحتى يجيب شي لإله. إيه شو يعني ما بيلبق لي؟ Oh. Whoa. Do you like? You like? Yeah. نزلت لحتى نبش على شيل، هيك شيل على الرقبة، ما حبيت شي يعني. في واحد حبيته حقه 180 دولار شيل، بس انه ما في شي هيك كتير attractive يعني خرج واحد انه يشتريه يحط حقه. محل اسمه Culture King، هيدا كتير معروف هون لانه كل المشاهير بتروح عليه، جاستن بيبر وهدول المشاهير بيروحوا على عند هيدا Culture King. Alright. نحن فتنا هلا على Culture King. ان شاء الله ما اكل لي شيء copyright من ورا الاغاني. هيدي الماركة اللي انا بحبها. This is the brand that I like. Carré. You're so cute. Not basket, it's hockey. ولعانة هون الجو مثل العادة بالذات. ايه. Oh! Yeah, this one is good. Try it, try it. Try it. What? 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 What did you say? That you're so cute. Thank you. Why are you so cute? Ah! لك شو مبسوطة فيه لك. Yeah, yeah, I like it really. What are you gonna be like? I'm gonna steal them. Back out, I'm back now. Bullshit, swing back with a full clip. They say I'm What? I got a cute scarf. مبسوطة بالشيل. البنات عادة بس يطلعوا بالاسانسير بيطلعوا كرمال المراية تيشوفوا حالهم على المراية. مكسي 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 مكسي. Say hi. Say hi. Okay. You're so cute. فا okay، هيك بالمبدأ بيكون خلص الفيديو. هيدي اول مرة بحياتي بعمل هيك نوع، بنزل فرجيكم على نهاري كيف كان، يعني ولا مرة. انا عادة بروح بستكشف مناطق، فاذا حبيتوا هالنوع من الفيديوهات اعطوني ال like لاعرف انه حلو، اكتبوا لي comment حلو، please انشروا المقطع وين ما كان، فيسبوك، انستغرام، او واتساب حتى اذا عندكم جروبات. اذا شفت انه عن جد حبيتوا هالنوع من الفيديوهات رح كفي فيه، بركي بصير اعمل كل نهار اربعة وبترك كل نهار جمعة لل travel vlogging، او انه بفتح channel جديدة بسميها يمكن فادي از vlogs مثلا، بصير نزل بالجمعة مرتين ثلاثة عليها. اذا حبيتوا هيك نوع بنزل على ال city مثلا فرجيكم طرقات عنا، بنروح على المحلات وخبركم قصص عن استراليا. اكتبوا لي بال comments اذا حبيتوا الفكرة. بشوفكم بفيديو جديد. Bye bye.